في سوق عين توتا ريسيوم تسيد في البولو 2014 ماشي 108000. قال لك la tôle فيها لا البلاستيك فيها شوية في المنجل، عطيته 162. السوق ما فهمناش عليه، او يبدا يدور شوية، ساعات هابط ساعات طالع، والله ما فهمنا عليه. كل واحد كيف راهو يغني، كل واحد كيف راهو يغني يهضر في هضره ما فهمناش عليه. ما لقيناش واش نشريو، درك عندنا قدا حنا ندورو ما لقيناش واش نشريو. درك 180 و 200 ما تشريكش طوموبيل اللي تهضر معاه تعطيه سومه يقول لك مازالت بعيدة. ما فهمناش طاكسي دخلوه ما دخلوش، والله ما فهمنا حاجة يا خويا. واش غنقولوا، ان شاء الله الناس كل تشري، ماذا بينا يدخلوا طاكسيات ان شاء الله ويشريو ان شاء الله طوموبيلات الزوالي، ماذا بينا يركب ان شاء الله. حنا ماذا بينا ان شاء الله الشعبية يهبطوا الطوموبيلات كما كيقولوا السومه تاعها، وان شاء الله نقولوا فيها خير ان شاء الله.